سميتي ياسر عامر. اليوم غنهضر لكم على دينو. I'm a full stack JavaScript developer كنخدم في une société سميتها Talis Labs. I'm active contributor في Deno. So I start contributing to Deno في le 6 octobre 2020. رايان دال واللي هو الكرياتور تاع دينو. الفيرست كونتريبيوشن كانت في لو 18 مارس 2021. My biggest area of focus has been around the standard library. Mais j'ai fait des PR في la partie Deno Rust. واحد الان current stage عندي اكثر من 50 PR مرصدين to Deno. parmi les members actifs في STD. So I also wrote and maintain واحد الفريمورك سميتو Dragon. So like بحال Express.js مي مكتوب بدين. So and feel free to check out the repo just ملي كتقلب في using like Dragon. Okay, so التابل اوف كونتنت اليوم غنبدا في كوادينو. الفيوتشرز تاع دينو غندير اون ديمو كيفاش تقدر تكري ان سيرفر، ولا بارتي الرابعه اللي الاو بي اس كيفاش كيتم البايندين بين لا بارتي جافا سكريبت ولا بارتي راست. وهاد لا بارتي مهمه بزاف خصوصا للناس اللي بغاو يكونتريبيو لدينو كوتي راست. وغنحاول نوريكم how you can make your first PR in Deno. وفي الاخر غنجاوب على الاسئله اللي غيطرحوها اللي كيسهلوا التوركس يعني. غنبدا ب what is Deno. Deno is a runtime environment for JavaScript and TypeScript créé par la même personne qui a créé Node. Like Node كيخليك تراني JavaScript outside of the browser, so in your operating system, وتقدر ترانيه في السيرفر. كيستعمل واحد JavaScript engine called V8 اللي مستعمل في جوجل كروم and مستعمل في النود. pour information في JavaScript كاين بزاف تاع لي template engine تاع JavaScript engine بحال ساكرا ولا سبايدر مونكي، مي V8 هو الاسرع ما بيناتهم. الفرق بين بين دينو ونود هو بان الراست مكتوب دينو مكتوب بالراست instead of C and C++. وهاد التويز تاع اللي اختاروه الممبر تاع دينو باش يكتبوا دينو براست هو غيعاوننا بزاف في الايكو سيستم تاع راست. الاختلاف عاوتاني كاين بان نود دي يوز واحد لايبرري سميتها libUV to handle concurrency، مي دينو كيستعمل طوكيو. Deno comes with a lot of features. Can support TypeScript as a first class language. Just حل editor tag and start writing code. الادفانتج الثاني كاين في الامبورت تاع الثيرد بارتي لايبرري، ما كتحتاج تستعمل npm والكومبلكسيتي تاع dependency resolution. You can تستعمل زيت ان يو ار ال. وهاد الفيوتشرز inspired by Go. لو بوين الثالث اللي بالنسبه لي انا هو اللي بليز انتريسون هو بان دينو it's a web compatibility. You can use function like fetch and crypto, set interval and console, and you can use obviously window. على خلاف نود دينو has built tools like linting, formatting and doc generation. وهاد لي تول كاملين مكتوبين براست سو كيخليهم very fast. بحال دابا لي كومبارينا الفورماتين بين دينو و دي تولز لايك بريتير از 100 فاست على بريتير. فدينو عنده تيست انتجريشن، سو ما تحتاج تيليزي دي لايبرري لايك زيست اور موكا. الفيوتشرز الخامسه هي البانتلين.
لايك بحال فيو جي اس اند رياكت في دينو ممكن تكونفيرتي لي فايلز تاعك كاملين into one فايل واحد. yeah so Deno comes with a lot of standard library. So عندك كاينين ال HTTP، عندك ال FS، ال IO، ال testing. و if you want زعما to learn more about the standard library and اللي مشيتي documentation غتلقى بزاف تاع لي فيشي بحال نختاروا لو دوسي HTTP. وهنا كيعطيك ان اكزامبل how you can start your own HTTP server. Yeah so Deno كما قلت بان Deno is a browser for command line scripts. so le problème اللي كنلقاو في النود ان utilisant npm c'est que npm il est centralisé والالغوريثم كي ريزولف dependencies is very complex. so بحال بلي كتبتي import like index from geeks blah blah موديل كيمشي خصو يمابي على باكيت.json and يلوبي على النود موديل and figure out الاكستنسيون شناهي. دونك في دينو ما محتاجينش لهاد الكومبلكسيتي. so you can use full URL بحال في اللوكال اللي عندنا هنا كنديروا import cookie from واحد ليا. مي بالنسبه لي البوين اللي على خلاف مختلف على ان بي بان دي يوز كاشين. سو اللي بغيتي تابديتي وتجيب اون نوفيل فيرسيون ضروري دير لو فلاغ سلاش رولود. يا سو غنوريكم ديمو على دينو. سو ليتس ستارت ناخذ نمشيو دينو ستاندر لايبراري ناخذ ان اكزامبل. نمشيو نديرو دابا ويلكم. سو parmi الفيوتشرز تاع دينو هو بانك كيخليك تاكزيكوتي يو ار ال ديريكتومون. سو اللي حلينا كوماند لاين ودرنا دينو ران وحطينا لو ليان. So first غيعطيك هنا بالنسبه هنا التيليشارجمون. so باردير تسمعني واش غير الترمينال ديالك تقدر تكبرو شويه زعما تقدر تكبر الفونت. واخا نقدر نستعمل كاع الفيزيو في اس كود باش غير كبر حتى هو كبر فيه الفونت كنترول كنترول بليس باش يبان اكثر. اوكي بحال دابا في لي كومبارينا النود مع دينو. في نود يو يوز نود بحال دابا hello .js مي في دينو يوران دينو ران وكتعطي الفيسي تاع hello.ts. وهنا غي افيسي لك hello world. الفيوتشرز الثاني اللي كاينه في دينو هي السيكوريتي. V8 is very secure sandbox by default. may like if you بحال بلي بغيتي تريدي ان فيسي so ما نحتاجوش نلوديو other resources like بحال دابا نلوديو الريسورس تاع النيتوركين. so في دينو كاينين بزاف تاع لي فلاغ like allow net allow read allow write واللي بغيتي تالوي تو لي ريسورس كدير allow all. so غنوريكم ان تاع السيرفر. so هنا شو كيدير كيجيب واحد لو فيسي سميتو server.ts من واحد من الستاندرد لايبراري تاع دينو. so اون في لانستانسياسيون ولا الكول تاع هاد الفونكسيون سميتها سيرفر كنحطوا البور. so كان نستناو حتى الريكويست تجي وكان ريتورنيو واحد الريسبونس اللي كتاخذ لهذا. so si on veut exécuter هاد لي سكريبت في الاول غنراني
بلا بيرميشن و زيكسبكت بانه غيريتورني ايرور. سو اللي درنا سيرفر بوان تي اس لا سيرفر هنا كيقول لك بان كيعطيك واحد ليكسيبسيون كيقول لك بان اللي بغيتي تيكزيكوتي هاد لو فيسي خص يكون خصك تالوي لا ريسورس تاع النيتورك. سو الطريقه باش ديرها وين كدير لو نت سو هنا كي ستارتي واحد السيرفر في البور 80 ولي مشينا درناها هنا غيعطيك لي زانفورماسيون تاع النافيغاتور. سو نفس القضيه لي بيرميسيون كاينين في بوغ الاف اس. سو اللي بغيتي تريدي في الفيسي هنا غندير ان اكزامبل تاع كيفاش تافيسي تو لي فيسي اللي عندك في الديريكتوري. سو في الاول غنرانيه بلا ما ندير البيرميسيون. سو سميت الاف اس بوينتر هنا هاد الفيوتشرز ني با ستابل. سو اللي بغيتي تيكزيكوتيها خصك تازوتي ان اوتر فلاج سميتو انستابل. سو اذا دونك هنا كيما شفتوا كيقول لك بانك ممكن تريدي هاد الفيسي تالوي دينو تو اوبن ريسورس فور ريدين فايلز. سو نديرو الوريد وكما نشوف هنا كيعطيني تولي فيسي و النيم و ديريكتوري ولا ان فيسي. رجعوا للتولك. سو كما قلت هنا كاينين بزاف تاع السيكوريتي فلاجز. صافي دابا اي ثينك 6 موا ولا 5 موا جي في بي ار اللي دابا اون كور دو ديسكوسيون لان بحال نافيغاتور في كتبغي لايك تخدم جوجل ميت كيعطيك واحد البوب اب سميت كيقول لك واش بغيتي تالوي لاكسي للكاميرا. سو في الفيلوزوفي تاع دينو بغينا يكون الاكسبيرينس كوتي سيرفر قريبه للبراوزر بما اننا كنستعملوا الميم لونغاج. سو الفيوتشرز غتكون بان if you run بحال دابا دينو run fs.ts غيعطيك واحد السؤال كيقول لك واش بغيتي تالوي لهاد السكريبت اكسيسين تو هاد زعما تو ريد ديس فايل وممكن دير يس او نو. بور لو مومون الكور تيم تاع دينو ils ont converti le PR into draft لان currently خدامين على ال HTTP support تاع 2.0 HTTP2. So après ça on verra واش نقدروا نميرجوا هاد الفيوتشر. so على خلاف node is monorepo. So all C++ code و JavaScript code كاين في insert repo. في دينو كنستافدوا من الايكو سيستيم تاع راست عنده واحد بحال باكيجز بحال npm سميتو crate that you can host packages. So the main packages كاين دينو. So دينو provide executable فيه CLI فيه ال LSP اللي كي ليزون بين دينو وبحال دابا دي ايديتور بحال VS كود. كاين عاوتاني عندنا دينو كور هو فين كيتم البايندين بين لابارتي جافا سكريبت ولا بارتي راست. وكاين لابارتي واحد الريبو سميتها راستي V8. هاد الراستي سي اون انترفاس بين راست و V8 لان V8 جافا سكريبت انجن كيفهم غير سي بلس بلس كود على وبما ان دينو مكتوب بالراست سو خصنا واحد الانترفاس اللي كتمكننا من الكوميونيكيشن بين هاد تو لي كومبوز. سو هاد لابارتي مهمه بالنسبه للناس اللي بغاو يدايفيو انتو زعما يكونتريبيو لدينو.
وهنا ان اكزامبل تاع كيفاش ممكن نعيطوا على ان كود مكتوب ولا ان فونكسيون مكتوبه براست فروم جافا سكريبت. سو هنا عندنا الراست كود، عندنا واحد لا فونكسيون سميتها اوب سام. سو كتاخذ واحد البارامتر سميتها اوب ستيت، وكتاخذ دو فلوت تايب. سو اللي بغينا نكوليو، سو كاينه واحد لا ميثود كي بروفايدد باي دينو سميتو core.opsync. سو كتباسي البارامتر الاول، كتباسي الفونكسيون اللي كاينه في راست، وفي هذا لو كا عندنا هي سميتها الاوبي سام. وفي لي دو بار وفي البارامتر الثاني كتباسي لي بارامترز اللي كياخذوهم في لا فونكسيون راست. اوكي، غندير لكم ديمو على هاد لابارتي ديالها مهمه. سو غنحاولوا ناخذوا ان اكزامبل ونمشيو سوا كيطرا اندر ذا هود في راست. سو عندنا لوكال ستورز. سو بما ان دينو از ويب كومباتيبيليتي، سو وي بروفايد واحد لوبجي اللي يمكن تستوري فيه لايك كي فاليو، بحال دابا اللي بغيتي تستوري لي سيسيون ولا اي حاجه بحال دابا سكريت اللي بغيتي تستوكيها. يا سو هنا استعملت واحد لا فونكسيون سميتها سيت ايتم، كتعطيها الكي والفاليو. سو غنرانيو هاد الفيسي هذا لوكال ستورز 1ts. يعني سو غنعطيني لوكيشن وغنعطيني اللوكال هوست اللي يا هنا كي افيشي جيت بوك. وبارمي لي شوز اللي غتبقاو مزيانين في دينو، بان بحال دابا في لوكاف تاع النوت اللي بغيتي تامبورتي، اللي بغيتي تستعمل ريد فايل ولا رايت فايل، خصك دير ضروري بورت وتامبورتي الموديل من وخص يكون خصك دير بحال هكا. في دينو كنستعملوا واحد النيم سبيس سميتو دينو، وعندك هنا بزاف تاع لي فيوترز اللي عندك لي فونكسيون تو كول، بحال اللي بغيتي ندير ريد فايل. و كنستافدوا من تايب سكريبت. سو عندك دوكيومنتيشن، وممكن تاخذ ان اكزامبل وتراي. الحاجه المهمه بان اللي مشينا شفنا اللي مشينا بحال خدمنا بالفيرس، غتشوف بان دينو دي سيبورت توب ليفل اويت. سو ما تحتاج تكري فونكسيون اسينك ودير اسينك الكيورد سينك ويست عاد بحال كنستعملوا في نود. سو بحال اعتبرها بحال في النود لا فونكسيون مين اللي هي براسها اسينك، وفي كتراني الكود كنسدو هاد لو كونتوني تاع اللي كتبوا بحال دابا في الويب بوين تي اس، وكنحطوهم سا سي دي بو انفورماسيون الناس اللي بغاو يعرفوا. يا سو غنمشيو ندايفيو لدينو كود سورس. سو كما قلت بان دينو مكتوب بالراست. سو غنعطي ان اوفر فيو على هنا. كاين الران تايم، هنا في كيتم لايك البايندين. وهنا اللي مشيتي شفتي الاكزامبل هنا غيعطيك كيفاش ممكن نكوليو راست فروم جافا سكريبت. سو بما اننا استعملنا واحد الويب اي بي اي. سو تولي ويب اي بي اي كاينين في هذا الدوسي سميتو اكستنشن. هنا كاين الكونسول، كاين كريبتو، كاين فيرس، كاين الويب. حنا المهم عندنا هي هاد الويب ستورز. هنا كتلقى دو فيشي اللي مهمين. كتلقى الويب ستورز واحد الفيشي سميتو اللي بوين ايرز. سو اللي قلبنا على هاد السيت تايم سيت ايتم، لا سميتو سيرش سيرش.
هنا كيفاش كيخدم في كدير سيرش. في كدير سيرش هذوك اللي في دينو كنستعملوا واحد السكيول داتابيز هو فين كنستوكيو هذوك لي فالور. سو هنا كنديروا ديت تشيك على لي تيب وواش لايك واش هذاك الفالور واش هذاك الكي اوريدي اكزيست ولا لا، واش زعما الفاليو كان بي زعما تشينجد ان ذا فيوتشر. من الحاجه المهمه عندي هنا انا بحال دابا هي هاد الكور بوين اوبشن اللي درت عليها. سو كتباس فونكسيون وكتباسي البارامتر واللي مشينا قلبنا فونكسيون في لابارتي راست خص هاي تقارن هي هاد كما قلت كتاخذ واحد الفاريابل خصها تكون ايميوتابل زعما ما يمكن تبدل، والبيرسيستنس خصها تكون دو تيب بوليان. وهنا كيمشي كيسيليكسيوني تو لي كي فروم واحد لاطاب سميتها ديتا. وهنا باش وغتلقى فوق واحد لا فونكسيون سميتها init. هنا فين كتديفيني تو لي فاريابل تو لي فونكسيون اللي كاينين في راست باش يقدروا يتماباو مع لي فونكسيون اللي كاينين في جافا سكريبت. اوكي يا سو حد الان كاين بزاف تاع لي فريم ورك في دينو. parmi كاين le plus populaire هو OWAC créé par un core Deno member. So yeah بحال Express.js. so feel free to check out الفريم. كما قلت بان دينو it's open source runtime environment or open source project. So the community is very welcoming. So you can join us في Discord. So ملي كنطرح اي سؤال والكوميونيتي غتقدر تعاونك. So مي بالنسبه للناس اللي بغاو يكونتريبيو في دينو. So I think هنا الناس اللي كيتفرجوا فينا غيكونوا لا بريبار تاعهم جافا سكريبت اند تايب سكريبت ديفلوبر. بالنسبه لي انا اللي كنتي كوتي جافا سكريبت تايب سكريبت غتمشي تقدر تبدا الكونتريبيوشن في دينو ستاندرد لايبراري لانها مكتوبه كامله بتايب سكريبت. واللي كنتي راست ديفلوبر ولا عندك مع سي بلس بلس. So feel free to contribute to Deno core. So so كما قلت بأن Deno is standard library مكتوبة بتايب سكريبت. So أول حاجة حاولت طرح دي كيستيون في الكوميونيتي وتجاوب على تبوستي دي زيسيو. و في لو كا تاع الناس اللي ازداد غتلقى واحد لو طاغ سميتو غوسيو. هاد الطاغ الي مزيان بالنسبه للناس اللي يلاه ازداد الاوبن سورس ولا بالنسبه للدينو كوميونيتي. مي بالنسبه للحاجه المهمه انا هو فين قبل من تبدا الكونتريبيوشن تشيكي واش هذيك الايشيو از زعما ريزولفد باي اذر بيبل. بحال دابا اللي خدنا ان اكزامبل تاع سي بي ار. هنا ديما غتلقى بحال في البي ار
بحال في هذا لوكا ديما غتلقى واحد البي ار هنا تكون مازوتي سو اللي كانت اوبن ما تحتاج زعما تضيع الانرجي تاعك باش هذاك البي ار. شكرا بزاف يا ياسير. ما عرفتش باقي عندك شي سلايدات اخرين مي سينو سو اللي بغيتي دي كيستيون عليا تلقاني هنا في parmi les contributeurs you know صيفط لي اني كيستيون تاعك وغنكون هابي تو هيلب. تبارك الله على السي ياسير. فخورين بك بزاف سورتو في ماسيف كونتريبيوشن كيف ما كنقولوا اللي درتي في ليكو سيستيم دينو. دونك كانت هذه نبدا خفيفه ظريفه على دينو مي الا بغيتو تعرفوا اكثر ولا تكونتريبيو ياسير يقدر يعاونكم. ما تيزيتيوش انكم تكونتاكتيوه. كاينين كيلكو كيستيون ياسير اللي غنحاولوا نجاوبوا عليهم. السؤال الاول هو قال لك amazing feedback. Is Deno limited to a single thread per OS processors? دينو بحال نود. سو عندك ممكن تستعمل فيوتشر بحال تريد بول ولا لي وركر، لان كما قلت بان دينو ويب كومباتيبيليتي. سو اي حاجه في جافا سكريبت اي بي اي ممكن تستعمل. سو ممكن تستعمل زعما تو هاندل ملتي ثريدين ممكن تستعمل الوركر اي بي. السؤال اللي وراه كيقول سيدي possible to migrate an existing code base in Node to Deno. ممكن زعما تميغري من نود لدينو. قلتي بان هنا اللي مشيتي شفتي الريبو تاع دينو اس تي دي كاين واحد الدوسي سميتو نود. هذا الهدف تاعو هو تو ميك نود كومباتيبيليتي ويز دينو. سو يا ممكن تراني ممكن زعما دير الميغريشن من نود لدينو. awesome. السؤال اللي من وراه كيقول to contribute ديال محمد داودي to contribute to Deno do you need to know Rust or are there some parts written in JavaScript TypeScript? كما قلت في دينو كاينين تقريبا دو لونغاج ولا 3. كاين راست وكاين جافا سكريبت و تايب سكريبت. بالنسبه لي ديفلوبر اللي كيخدموا بالتايب سكريبت سو بالنسبه ننصحهم يبداو بدينو ستاندرد لايبراري بحالي انا بديت بدينو ستاندرد لايبراري. وتا انا بالنسبه لي انا جو سوي با زعما ادفانس في راست، لان راست باغمي لي لونغاج اللي عندهم الليرنين كيرف تاعهم ثقيل بزاف وغياخذ الوقت. بالنسبه لي انا الطريقه اللي بغيتي تعلم راست هي زعما تشوف دي بروجي بحال دينو اللي مكتوبين براست وتحاول تفهم. حتى انا فين بحال دابا فين كونتريبيوت في لابارتي راست ما كنت عارف كلكو بيسكس مي اللي حتى كنمشي نشوف الدوكيومونطاسيون تاع راست. وراست از باغمي لي كوميونيتي اللي واعيين بزاف. سو وعلى حساب ستاك اوفر فلو سيرفي هما اللي خدوا اي ثينك الموست باورفul community I think 2018 ولا سنه لا and شكرا بزاف. نوصيو باللي السي ياسير تبارك الله بين one of the top OSS Moroccan developers والcontributors تبارك الله عليك. شكرا. وكنسمح بالنسبه اللي بغي يخدم براست كاين واحد البوك سميتو قلب على راست بوك كاتبينو نيت الكور تيم تاع راست. انا بالنسبه لي بغيت نشجع الناس يكونتريبيو الاوبن سورس، لان الاوبن سورس كيخليك تخدم مع الناس اللي ما عندكش لاصون تخدم معاهم في زعما كوتيديانمون زعما وكتقدر تهضر مع بحال دابا تقدر تهضر مع راين ولا الكور تيم. عندك لو سوا بانك
تعطي الفيدباك تاعك. yeah so والاوبن سورس is not about كود. وتبارك الله بان لو بلو اللي بالنسبه لي انا اللي مزيان هو الكوميونيتي تاع جيجل بلاب. سو كما كان محمد لو بارطاج مهم وزعما ثانكس تو جيكس بلا بلا كنقدروا نبارطاجيو لي زانفورماسيون بينات. سو شكرا لجيكس بلا بلا شكرا بزاف ياسر، وشكرا على البارطاج اللي درتي معنا في هذه السيسيون الغنيه. كنتمنى ان سورتو الناس كما استفدت انا من دينو، باسكو واخا ماشي جافا سكريبت ديفلوبر مي كنت باغي نعرف عليه اكثر، وشكرا لك اللي عاونتيني انني نعرف عليه اكثر.